ما على باليش انا كيف كان. D'accord ماشي. معليش معليش. D'accord سلام. الضحية تاعنا في alerte في l'hôtel راح يحبس قلبه اليوم. صفوان وجماعته راح يديروا فيه حالة، نخلوه يريزيرفي، وفي la chambre راح تولي حكاية واحدة أخرى. يخلي صاحبك طلع يفيزيتي. معليش هو قال لك اطلع لي la chambre. هاك تلقاه تما la chambre 404 quatrième étage. ها اطلع في l'ascenseur sinon هاك ال passe. تفضل تا 404. Oui. مشاهدينا الكرام، على سلامتكم، صحة فطوركم. تحية حارة وتحية عسكرية لكل الناس، لكل الأحبة، لكل الرجال اللي يتابعوا فينا، لكل العائلات اللي يشاهدوا فينا عبر قناة الحياة. البرنامج تاعنا تاع la caméra cachée alerte في l'hôtel. كما راكم تشوفوا la victime تاعنا اليوم جانا درنا لصاحبه من قبيلة، دوكا زاد راح يكون هو notre deuxième victime. Eh ben راهم عيطوا لي من la chambre 404 اللي رانا دايرين فيها les caméras، يقولوا بلي كاين سرقه. ال victime ما فهم فيها والو، راح يولي يسرق. خلاني يا خويا. واش راك دير هنا؟ اخويا عطيني chambre 404. واش راك دير هنا؟ وهذه كارطه تعمل؟ ها؟ وهذه كارطه تعمل؟ كارطه عطاها لي درك. ولي لها صاحبي، ولي لها. ولي لها. ولي لها. واش قاعد دير داخل ال chambre؟ ها هو حل عليا la sécurité صاحبك. وشحال عليك؟ هو طلع sécurité اللي حل عليا. انت وين راك لداخل؟ يا ودرك نحل عليه مازلت حتى ما دخلتش. يا انت داخل من راك. داخل من راك. كيفاه داخل من راك؟ Avancez شويه حوايجك. مش هما حوايج مازلت حتى ما دخلتش. اروح شوف كش ما راحوا لي حوايج، اروح. كيفاه؟ اروح شوف واش ما راحوا لي حوايج. وين حوايج يا خويا تحكي صح؟ راحت لي 2000. ها؟ صبرت. اش بيك يا خويا تحكي صح؟ خلينا من الفيلمات الرئيس تكون الفعل دي. سراق الداخل، سراق مش انت اللي كنت تحت sécurité درك. انا sécurité. اللي كنت تحت، مش انت اللي كنت درك تحت. انا كنت لتحت. الله يهديك. والله ها هو قلت له حل عليك. الله يهديك. بصح ولا ما تحلفش بربي ياك، سراق وتزيد تحلف بربي. شنو سراق اخويا تحكي صح؟ كيف هو عطاني ال chambre برك وانا داخل. سراق وانت سراق، انت هو اللي عطاني سراق. دوك نشوفوا ياك ولا لا والله ربي يهديه حتى هو اخويا. وانت ما ربي ما يهديكش انت. انت ربي ما يهديكش. ولا ربي يهديك. واش قاعد ندير انا اخويا؟ الو نعم sécurité معك، نعم الامن معك. اخويا انا لقيت سراق هنا في ال chambre 404. سراق؟ كان سراقه في ال chambre؟ في ال chambre. من l'étage؟ عطيني niveau d'étage. Quatrième étage. واش من chambre؟ Quatrième étage. واش من chambre؟ 404. صح 404. انا جاي، انا مدخلين صح. شكرا. هما جو لا فركتني يا خويا، شحال ندير؟ دوك هما يجوا sécurité ما يدبروا راسهم معاك. اخويا واش غندير؟ معليش ليا فاك تهرب ولا كيف ما ولا نورك ما سارق اخويا، فركتني يا خويا انت ولا وسوس مني يا خويا. توسوس انا قلت لك لا مش مشكل اخويا. هاك شوف اخويا، حبيت نسقسيك هذه ال chambre ديالك. ما عنديش خويا سراق. هو لا ما عنديش خويا سراق. هو لا عطيني. ما عنديش خويا سراق انا. حاب نديروا لنا فيلم شغل اخويا ولا ما عنديش خويا سراق. يا حاب نديروا لنا شغل فيلم. واش دخلني انايا؟ ولا ما عطيني هذه ال chambre ولا لا. شوف قولي لي يا صاحبي، انت داخل chambre تي. هو اللي عطاني. انا نسقسي فيك. انا داخل. وانا نعرف انا تسقسي فيا اخويا. واش راك دير داخل chambre تي؟ ولاش ما نعرف، انا ما نعرفش. انا عطيني قال لك شوف chambre 404 تروح تدخل فيها. واش راك دير داخل chambre تي؟ وانا على بالي بلي بها chambre تاعك انا. صافي انت سراق. يا سراق. واش راك دير داخل؟ خلاص السراق ولا نسرق انا خويا. واش راك دير داخل chambre؟ ها كيف ما هو عطيني قال لي روح شوفها في réception. وين على بالي دا ماشي نتاعك هذه كارطه مسكانه. ما عنديش خويا سراق. هذا وجه واحد سراق. ايه تبان سراق. ورحمة بابا ما ندير لك حاجة. يا ودي تبان سراق انت، تبان سراق. وجهي ما خليتني نغسلو الي. والله لا العظيم ما تحلش بربي يعني. اقسم بالله ما تحلش بربي، خلي ربي ابا. لا نحكي لك sérieux خويا. جيت تحت راح ندير anniversaire اخويا تاع المراة تاعي، قلت له اعطيني chambre، هو اعطيني 404، قال لي قلت له اعطيني نسرق chambre. Oui يا خويا ولا نجي نسرق. يا ما عنديش خويا سراق. شوف معايا انا جاي كيما اخويا. تقدر تكون سراق، تقدر تكون سراق. على بالك شغل صدقني مش مأمن حط روحي قاعد نحلم على بالك. اقسم بالله حط روحي شغل قاعد نحلم. تعرف تورني الله يبارك. الحالة مقلبه في 440، دوكا احنا عندنا une deuxième chambre اللي نسويو فيها كل الخطوات، كل كبيرة وصغيره، تشوفوا كلش à travers cette porte. وعندنا toujours يعني la deuxième porte هذيا تشوفوا كاع les victimes كيكونوا داخلين. En tous les cas ال victime راهم مقلبه، نسمع في العياط، راح نشوفوا، راح ندخلوا نشوفوا واش صار ونقولوا لكم. اروح اروح ما كان لا اروح. تسرق علاش ما تسرقش؟ ماشي نسرق اخويا. اي على بالي دوك vérifier صوالحي. يا بصح شك دير داخل ال chambre. فاش تفهمني انت دخلت ال chambre تي هذه كيفاش تفهمني بصح؟ هو انا عطيني هذيك اليوم في ال chambre 104 اللي ما فهمتهاش انا، وصدقني والله ما فهمت فيها والو، ولا هو عطيني هذيك اللي يروح ديري فيها. الغلطة من ال réception ماشي مني انا اخويا، فهمتني ولا لا؟ تبان سراق déjà انت. انا الشاف، رانا في الطابق الرابع الشاف، apparemment كاين سرقه في l'hôtel، انا رايحين، انا داخلين ال chambre، راح نكتشفوا السرقة نشوفوا وين جو، انا راجعين. انا خونا انا. ريح ماشي مشكل، ريح ليه ريح ليه ريح ليه. صلي الراديو الشيخ. فيلمات واش قلت لي؟ لا ولا شنو الفيلمات قلت لي؟ انت دايما قلت لي فيلمات. لا ماشي فيلمات. شنو انا بوليود احنا هنايا؟ ماشي كان فيلمي بالتليفون. هنود حنايا. يا سنة نفهمك دقيقة برك. اعطيني قلت لك اعطيني هذه اعطيني هذه. ريحنا ريحنا. وقال لي هاي ال chambre. ريحنا ريح ريح. انا رابطني لتحت وهضروا معايا ولا نهبطك ريح. ها ولا انا مخونه. خارج من الدوش. انا ريح. لا فهمني دقيقة كش ما درت حاجة. خارج من الدوش. راح شفت ثلاثة ما تريحش واحد. راني قاعد normal. بصح كيما نجي نسرق وقلت له في ال réception راح نجي نشوف ال chambre ديالي ندير anniversaire تاع المراة. البركة عليها البركة. فيك اخويا جاي ندير l'anniversaire تاع المراة، قلت له شنو عطيني ال chambre، قال لي هاي 404 روح اطلع ال chambre. ندير anniversaire هنايا. معليش عادي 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 عادي. شاف عادي شاف شاف هاد الامورات عاديين احنا ما يهموناش. C'est bon c'est bon فهمني واش صرا. قلت له اخويا اعطيني شغل نشوف كما نقولوا. visiter chambre. مش ن visiter chambre، راح ندير anniversaire انا تاع المراة تاعي، جاي نشوف. البركة عليكم. الله يبارك فيك اخويا، شغل راح حاط شغل تي ت réserver chambre، تشوف chambre كيفاش دايرة. نشوف يا بارك الله فيك chambre شغل مع البحر هكا بالفعل. هاي كذا وحنا في ربعه شغل فهمتي كيفاه حاب نشوفوها. هذوك نفهمك هذوك نفهموك. خليه الشيف خليه. معليش مش مشكل. الشيف خليه. طلعني نجي نشوفها. معايا ولا قال لي مش مشكل، قال لي هاي 404 روح اطلع شوفها. هذا ما كان حكمت شوف ما عرفتش نحل الباب، قعدت قريب معاه ساعة، خرج لي الاخر جاري قال لي جاري؟ لا هذا جار. انت يا في من tourner وجاري خونا مليح. فاهمك دقيقة برك شي جا هذا اللي من هنا. شكون هذا اللي هنا؟ شكون هذا؟ اللي من هنا السراق اللي حكمناه البارح. يعني هو ساوى cinquième étage منين خرج؟ شوف هذه شوف vérifier في الباب شكون scan، اذا مسكانيات تقام لك غالية تبات لهم في les jours. رحمة بابا ما نسكاني لك حاجة خويا لعب دولت فهمني. ونفيق لك بلي مسكانيه. غير رجليك الكارطه. لعب خويا نجي لعب يشوف ال chambre راح يدير l'anniversaire تاعو مش ناوي يدير حتى حاجة. فهمتي؟ نوض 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 ارفد يديك. ارفد يديك. ما نسرق ما والو. ارفد يديك. رافد. شوف مانيش نضحك معاك. ها justement والله تصدقني لعبت شغل مش جاي يسرق ولا حاجة، جاي يدير l'anniversaire تاعو ورايح. دور درت الدورات. دورت ارفد يديك شوف خليه خليه واقيلا راه دايرها في الراس راني فقت له. درت الدورات ارفد يديك rapide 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 دور rapide دور دور مليح دور مليح. طلع راسك في السماء طلع راسك مانيش نضحك الشاب والله normal خلا هادي اقسم. دور العكس دور دور العكس دور العكس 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 صار العكس هكذا. زيد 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 نقول لك حبيت زيد زيد قلت لك rapide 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 rapide. خونا ما سرق لك والو. راحت لي 2000 راحت لك 2000 راك تسمع راحت له 2000. العبد هو تاع réception اللي مدايرها مش لي انا. سرق لك قال لك خصاتو 2000. هو تاع réception اللي مدايرها. معليش قال لك خصاتو 2000. ما فركتني قلت لك حاجة. عندك 2000 في الجيب؟ والله ما عندي دور. كيف ما عندك دور جيت réserver؟ عندي دور كيفاه؟ جيت تسرق. كيفاش جيت نسرق؟ ما عندك حتى دور جيت réserver. كيفاه؟ ما عندك حتى دور جيت réserver، وين راهم دراهم؟ لا جي réserver، كيف ماشي جي réserver، جي نسقسي ومن بعد كنجي نخلص. 2000 خصك 2000. ها؟ خصك 2000. ماشي هو 2020 دينار. 20 والله ما عندي. هو تاعو سرقتوها له. sinon عندي في الطوموبيل دوك نعطيها خويا، ما كان حتى مشكل. واش من طوموبيل عندك؟ ها؟ واش من طوموبيل عندك؟ عندي ياريس. واش من ياريس؟ تويوتا. شحال ماشية؟ ماشي اللي هربوا بها، ماشي اللي واش من l'année؟ وين رحت بها 300000 يا صاحبي؟ ها؟ وين رحت؟ ما هاي 2008. بحالي، واش فيها تبيعها؟ ما فيهاش. شحال تبيعها؟ والله ماني بيعها. تبيعها لي تبرا. تبيعها لك لكن حتى مشكل. والله ركبت طيحتوا لي قلبي اقسم بالله لا العظيم، والله طيحتوا لي قلبي. صوتي تشوف. صوتي normal. صوتي. والله حرام عليكم. سي قيس ال plafond. قعد صوتي، قعد صوتي حتى تقيس ال plafond كي تخرج راه. قيس ال plafond كي تخرج. سي صوتي. يعني صوتي normal. قيس ال plafond، قيس ال plafond. ماني جميل. سي حاول. زين. ماشي نضحك. والله حرام عليكم والله. عاي دور الحيط، دور الحيط، دور الحيط. فويه. افتح رجليك، افتح رجليك، افتح رجليك، افتح رجليك. واش عندك وريني؟ ما عندي والو. نفهمك واش عندي وماك ما عندي والو. والله ما عندي حاجة. حق النبي محمد. افتح رجليك. انا l'hôtel الكاميرا ما حكمتش وحدك. جيت انا وصاحبي. هو تحت. تا من هادي. نحي شوف باسكاتك، نحي باسكاتك. نحي باسكاتك نقيس عليك les traces. نحي. شاف ريح دقيقة كهيان شاف ريح. قيس. نقيس عليك les traces parce que شفتها في الكاميرا بعد البليغة هذه. لا بجي يدير réservation تاع مراتي ولا. البسها، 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 نقيس عليها les traces. البسها، شوف انا نرقد شوية نخمم الى روح اخمم ارقد. روح. جاي يخدم على روحه وشنو جاي ندير. déjà عندك les moustaches على المحقق كونان هذاك واسمه المحقق ناروتو. ولي خليني دقيقة. اي والله غير عندك les moustaches تاع المحقق كونان هذاك عمو طويل هذاك باجيو اسمه واقيلا. اي نحي البس، البس هذه، البس البليغة هذه نقيس عليك انا لا بالي. البس، البسها، البسها. علاش راك تترعد؟ راك داير عفسه راك تترعد، راك تترعد. معليش البسها، معليش البسها، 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 البسها ما ندير لك والو. تلبسها ولا ما تلبسهاش؟ واحد امشي بها ولي روح شوف، روح شوف، شوف شو هو. خليه بالك يا الشافه، بالك شاف. امشي بها، روح روح عندي، روح. زيد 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 زيد، avance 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 ال chef، avance avance avance. خليك لا مشاريع مشاريع مشاريع، لا لا مشاريع مشاريع ما توليش له مشاريع، روح مشاريع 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 هكذا. هذيك تاع دير كيما هذيك تاع الصحراوي، صحراوي تاع حكم صالحي. صحراوي صحراوي، دير واحدة. درت لك caméra cachée. ما عرفتش فيلم على بالك. صاحبي والله حرام عليك. 2000 تاعو والله. صار وكذا. صارت 2000. من 2000 نعطيك 2000. انا قلت لي ما عندي والو. لقيت روحك سراق. فهمت والو هاك تشوفها بويكا. بويكا درنا له caméra cachée بويكا شديناه. هيا. صح واش نقول لك واش صرا لك؟ احكي لي باختصار واش صرا لك؟ نقول لكم لتحت déjà في la réception ما فهم والو. واش صرا لك؟ والله هيا ما صرا والو normal. خلعتونا والله خلعتونا. ما شاء الله صحراوي صحراوي معكم تعقبوها. صح واش قلنا باختصار؟ خفت ما خفتش، تقلقت ما تقلقتش؟ ما والله normal ما تقلقت ما والو، ما خفت ما والو، على بالي لعبت تما نروح وصافي ما دار حاجة. خفت ما غير نضرب. normal والله عادي. شكلتونا بصحتكم. واش تقول لهم؟ قول لهم صحة فطوركم، قول لهم صحة رمضانكم. لا صحة فطوركم لا صحة رمضانكم ما تعقبهاش. معليش قول لهم صحة فطوركم صحة رمضانكم، احكي لهم. قول لهم صحة فطوركم صحة. ما نقول لهمش صحة فطوركم وصحة فطوركم باللي بالي بالمكشره تعقبوها وما تعقبوها. احنا نقول لهم صحة فطورهم وصحة رمضانهم. اخونا بالبركة عليه. صح معليش احكي لنا واش جيت دير؟ واش جيت دير؟ واش جاي ندير؟ جاي نسرق الفيان قال لي صاحبك. وبويكا درنا له caméra cachée. والله درتو له حتى بويكا. هيا عندي كنقول شبيه السيد طول. كي شفت هذا واش صرا لك؟ كي شفت هذا تخلعت، هذا يعصر. وزاد كي جا la sécurité كيفاش؟ كي جا la sécurité كيفاه كي جا la sécurité؟ كيفاه كي جا la sécurité؟ la police كي جا كيفاش؟ يا normal المهم فكنا بك من اللقطات، خافتك انا تعقبوها ولا لقطة ولا نلعبوا.